عثمان احمد، YouTuber عراقي، اغلب الناس يعني تعرف. على راسنا، تشرفنا. يعني عندي 1,300,000 باليوتيوب و1,600,000 بالتيك توك. يا عيني، كل الهلا. حلو، يونس الناس يعني. على راسنا. شنو اكثر فيديو عندك واصل للناس؟ يعني اكثر فيديو واصل للناس مال خط موضوعه؟ يعني خطف الاطفال، بس بطريقة كوميديه، واصل عندي 11 مليون. يعني انت تنتقد الطريقة بس بشكل ساخر. اي، عافيه. حلو. إيه. الناس حابة الفكره؟ حابة الفكره، اي الناس. ايش قد تتعب بتصوير الفيديو؟ والله هواية تعب انا، خاصة الصغير يتعبني. ما يفهمك. صعب صعب، اي، ولازم اعيد المقطع من ما جديد. يقدر يحفظ السيناريو، ما يقدر يحفظ الحركه. اكثر شيء تصورين من جديد، يعني هو تاخذينه بدون تصوير، بعدين يلا تاخذينه تصوير حتى ياخذ على الجو. زين، اطول مده طولت فيها باي فيديو؟ والله عندي صراحة سويت vlog، يعني طول عندي فد. اي منطقه؟ منطقة شارع حيفا، منطقتنا هي. Okay. اي. حلو ال vlog. كلش حلو. عندي فضول اشوفه. والله حلو يعني. تدري شنو؟ فدوى لعينك، شارع حيفا اصلا كلش حلو، خصوصا هسه الاناره والاشجار اللي بيه والترتيب. يعني بالجديد كلش يعني صار حلو. صح. أنا أكثر من أتمنى مرة. تجين هناك تزورينه. فدوى لعيونك. شوف، احكي لك بصراحه، اني بنت الكرخ، فبالرصافه استوى المصور حمزة كان يحكي علي، يقول لي: انت كل ما تروحي للرصافه، هذا منين وهذا منين والجراج منين، وانا ما اندل، انا ما اندل بالرصافه. هلا بيش، تعال بالكرخ. اشلع قلبهم. تعال بالكرخ. فدوى لعيونك. فشنو، اروح لشارع حيفا، لازم نزور ونصور حلقة هناك. اكيد، والله كلش حلو، يجنن. والله وأنت خليك. بعد تجنن، راح تنورينا بعد اكثر. فدوى لعيونك يا رب. زين.